شارلين كانت بتجمع فضلات الفيلة كل يوم، والكل كان فاكر إنها اتجننت. لكن الصدمة كانت لما اكتشفوا إن الفضلات دي هي السر وراء ثروتها الضخمة. الجيران شكوا فيها وبلغوا الشرطة فوراً، والكل سأل هي بتعمل إيه بالظبط؟ الحقيقة أغرب بكتير مما تتخيل. فضلات الفيل ما كانتش مجرد قاذورات بالنسبة لشارلين. عايز تعرف شارلين عملت إيه وبقت مليونيرة إزاي؟ اشترك بالقناة واكتب فيل عشان أبعتلك السر.